السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن احوال وبصحه جيده وراحه البال اهم حاجه. كيف العاده مرحبا بكم معايا في القناه فنطبخ مع كنزه اليوم فيديو جديد ولا غصه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم غريبه ديال اللوز اللي كتجي هشيشه كتذوب في الفم، كتجي مقرمشه من على برا وكتجي كذلك هشيشه من الداخل، كتجي كلها مشققة ناجحة من أول تجربة، مكوناتها بساطين واقتصاديين جدا جدا، كتخرج لنا كمية اللي هي معقولة كذلك. واليوم إن شاء الله غنحضرها معكم بواحد الطريقة اللي هي زوينة بزاف وغادي تنال الإعجاب ديالكم وغادي تولي معتمدة عندكم. وكيف ما كنعرفوا غريبة كذلك كتكون حاضرة على المائدة المغربية في الأعراس والمناسبات وبلا مناسبات، وكنبغيو كذلك ندوزو بها كويس ديال الاتاي سواء في الصباح او لا العشية. صراحة كتستحق وكتستاهل التجربة ديالتكم طبعا. كيف العادة كنتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم ويرقكم. بقوا معايا ما تمشوا فين، غادي ندوزو مباشرة للمكونات وطريقة التحضير، وكيف العادة فرجة ممتعة. وكذلك الأهم والأساس ماشي المقادير أو المكونات وإنما طريقة ديال التحضير. كاين اللي كيشوف غير المكونات صافي وكيمشي يطبق ولكن ما كتصدقش معاه. المهم بقوا معايا ندوزو مباشرة المكونات وطريقة التحضير. كيف العادة فرجة ممتعة. عندي هنايا كاس معامرش او كاس لاروب ديال زيت عاديه او نباتيه، كاس لاروب ديال السكر سنيده اللي يكونوا الحبيبات ديالته اللي هي رقيقه، قبيصه ديال المليحه، عندي 250 غرام ديال الزبده، اي نوع من الانواع ديال الزبده كتفضلوا ما كاين حتى شي مشكل، عندي 250 غرام ديال اللوز او الكركاع. كاوكاو الصراحه ما كنخدمش به نهائيا، يعني كاوكاو كيطلق واحد المذاق اللي هو زوين، المهم انا ما كيعجبنيش. عندي هنايا اللوز بالقشره ديالته، مسحته وحمرته في الفرن وطحنته حتى ولا منيل، ماشي يعني هرمشته وانما نيلته. عندي 500 غرام ديال الدقيق وكل من نوعيه جيده، جوج ساشي ديال الخميره ديال الحلويات، واحد فاني، قبيصه ديال الملحه. المكونات غنخليهم لكم مضبوطين في صندوق الوصف. في واحد القصريه ولا في واحد لوبول ضفت السكر، الزبده، قبيصه ديال المليحه، كنخلط العناصر مزيان مزيان. من بعد ضفت كذلك كاس لاروب ديال الزيت وكنبدا نخلط. في الاول الزبده ما غاديش تبغي تذوب لكم مع السكر، ولكن ضيفوا معها الزيت ودغيا دغيا غتذوب. كتبقاو هنا تمعكو فيها مزيان مزيان حتى ديك الحراره ديال اليد كتدخل في الزبده وكتذوب على هذا الشكل هذا، كيولي القوام ديالها على شكل بوماد. من بعد ضفت اللوز، ممكن تضيفوا حتى الجلجل ما كاين حتى شي مشكل، انا خليتها غير باللوز فقط. ومن بعد ضفت فاني كذلك، ضفت هنايا ساشي ديال الكراميل اللي كيعطي واحد المذاق وواحد اللون اللي هو رائع جدا جدا. وصافي كنخلط بواحد اليد، كنخلط بها كيف العاده، واحد اليد الاخرى كنخليوها ناشفه باش كنبقاو نمسوا القوام ديال العجين نشوفوه واش هو هذاك. هنايا عبرت نص كيلو او 500 غرام ديال الدقيق، وكنبقى نضيف شويه بشويه. ممكن تدخل لكم 500 غرام، ممكن اكثر ممكن اقل، لان كل سيده والنوعيه ديال الدقيق اللي كتخدم به. صافي هنايا كنخلط العناصر مزيان مزيان على هذا الشكل هذا. هنايا من بعد دخلت لي 500 غرام ديال الدقيق كلها دخلاته، ومن بعد ضفت جوج ديال الملاعق ضفتهم. وصافي كيف ما قلت لكم ممكن اكثر ممكن اقل، ممكن غتكفيكم غير نص كيلو او 500 غرام. هنايا راني ما كندلكش، الا بقيتو كدلكو فيها بالكف ديال اليد ديالكم يعني العجين ديالتكم غتخرج لكم الزيت وما غاديش تجيكم زوينه. هنا راني غير كنجمع فقط. هنا ملاحظه كذلك اللي هي مهمه جدا بالنسبه للسكر سنيده، عبرت كاس اللاروب، دائما القياس والعبار ديال كاس العنبه الكبير، عملت غير كاس اللاروب لان غادي نفندوها في السكر الثقيل باش ما تجيش حلوه اكثر من القياس. صافي ضفت كذلك جوج ساشي ديال الخميره ديال الحلويات، ممكن تضيفوا جوج ساشي ونصف ديال الخميره ديال الحلويات، يا اما جوج ونص يا اما جوج، انا عملت غير جوج. صافي هنايا من بعد ما جمعت العجين ديالي كنحصل عليه على هذا القوام، تيكون على هذا الشكل هذا، ما مرخوفه ما قاصحه. الا قصحتوها ما غاديش تشقق لكم بصعوبه باش غادي تشقق لكم. صافي من بعد ما جمعتها خليتها 10 ديال الدقائق في، يعني كنغطيها بالبلاستيكه باش ما كتنشفش لكم.
وصافي هنايا كنشكل كويرات. بالنسبه للحجم ديال كل كويره 24 غرام، راه كنعبر قدامكم باش كتشوفوا، راه 24 غرام حتى ل 25 غرام. بغيتو تعملوا في العبار 25 غرام او 24 غرام، ولكن خليوها غير 24 غرام، راه تبارك الله كتجي كبيره. صافي هنايا من بعد ما شكلت واحد الكميه وعبرتها وشكلتها، صافي هنايا كندوزهم في السكر الثقيل اللي هو سبيسيال، يعني يكون نوعيه جيده باش ما يتحرقش لكم. ما تخدموش بالسكر عادي ديال العبار، وانما يكون ديال ساشي ويكون سبيسيال، يعني واخا تدخلوا الفران ما يتحرق لكم حتى شي حاجه. انا كنشرح للمبتدئات، اما اللي عارفين راهم عارفين. صافي هنايا من بعد ما شكلتهم كنفندهم في داك في السكر الثقيل، وكنحاول نسوسهم كيف ما موضح في لا فيديو، راه لا فيديو شارح راسو براسو. كنحاول نسوسهم من داك السكر ثقيل على هذا الشكل هذا، ما كنخليوش يعني بحال دوك الحلويات الاخرين اللي تيكونوا هازين السكر، وانما كنسوسوها. من بعد كنضغطوا واحد الضغيطه اللي هي خفيفه الى الغريبه ديالتكم او العجين بدات كتشقق وسط يديكم، عرفوا بان راكم خدمتوا العجين مزيان مزيان. هنا كنستفها في اللاطه على هذا الشكل هذا عفوا كنستفها في اللاطه. من بعد ما كنفرش الورق ديال الزبده او بابي كويسو، ضروري كتفرشوا ليه الورق ديال الزبده، لانها كتجي ملي كطيب كتولي هشيشه بزاف. ما توضعوهاش مباشره في اللاطه، يعني ما غاديش تبغي تهز لكم من بعد ما كطيب، غادي تهرس ليكم وتضيعوا فيها. صافي هنايا خديت اللوز وصافي دوزته في البياض ديال البيض، وكنوضعوه على الكويرات ديال الغريبه على هذا الشكل هذا. هنايا الطريقه ديال الطهي ديال الغريبه باش كذلك مهمه جدا جدا. الفران خاصو يكون سخون من الفوق ومن التحت، سواء غازي سواء كهربائي، كل سيده والطريقه ديال الطياب ديالها. مهم ضروري الفرن تيكون سخون من قبل الى اعلى درجه حتى يسخن مزيان مزيان مزيان. من بعد كتطفيو الفوق وكتخليو شاعل غير لتحت، وكتنقصوا النار الى شميعه. كتدخلوا اللاطه الجهه التحتانيه وكتخليوهم، يعني اللاطه يعني العافيه عفوا كتكون من الفوق، يعني يعني من الفوق، واللاطه كتكون لتحت باش كتشقق لكم. صافي ان فوا كتبدا تشقق كتخرجوها وطلعوها الفوق وصافي، وكتخليوها حتى كتحمر من التحت، وتعاودوا تنزلوها للاسفل تكمل الطياب ديالها. هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه ديال اللوز اللي حضرتها معكم اليوم. كتجينا على هذا الشكل هذا، كتجي هشيشه كتذوب في الفم، مذاق لا يعلى عليه. ان شاء الله غادي تجربوه وغتكتشفوا المذاق اللي تكلمت لكم عليها. صراحه كتستحق وكتستاهل التجربه ديالتكم، طبعا ناجحه من اول تجربه. غنقطع معكم وحيده باش غادي تشوفوها كيفاش دايره الطيوبيه واصلها حتى للداخل، لان طايبه على الخاطر. عطيوها الخاطر باش تجيكم كيف بغات الخاطر ديالتكم. ما سخيتش بكم، ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم والله الى فيديو قادم باذن الله. بسلام عليكم.